السادة العلماء الكرام، مدير هذه المدرسة ومنشئوها، أحيي كلا بصفته واسمه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حقيقة أيها الكرام، إنني لفي سعادة بالغة أن أقف أمامكم اليوم، وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل هذه الدقائق القليلة في ميزان حسناتنا يوم القيامة. مرة أخرى أركز على أن الإنسان لن يدخل الجنة إلا بإيمانه وعمله. الإيمان والعمل، والإيمان والعمل لا يأتي إلا بالفهم، لا يأتي إلا بالفهم. مجرد أن تصلي أو أن تقرأ القرآن هذا ليس كافيا لدخول الجنة، ليس كافيا لدخول الجنة. لا بد أن تفهم الإسلام، لا بد أن تفهم الإسلام. ولذلك ففي حديث صحيح يرويه لنا سيدنا معاوية ابن أبي سفيان رضي الله عنه يقول: قال النبي صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا. ما معنى يفقهه في الدين؟ أي يفهم الدين، يفهم ماذا يريد الله فيفعله، وماذا ينهى الله عنه فيتجنبه. مما أمرنا الله سبحانه وتعالى به أن نحفظ القرآن، وأن نتدبره، وأن نحفظ سيرة النبي صلى الله عليه وسلم وسنته، وأن نفعل كما فعل رسول الله صلى الله عليه وسلم. ماذا كان يفعل النبي؟ كان النبي عفوا متسامحا طيب القلب لين الجانب والحديث. في سورة الممتحنة يقول الحق سبحانه: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. إذن كلنا في الحياة الدنيا نريد أن ندخل الجنة في الآخرة. هل أحد منكم يريد أن يخرج من الجنة؟ لا. أم تريدون أن تدخلوا الجنة؟ اللهم أدخلنا الجنة جميعا. وبالمناسبة أيضا لن ندخل الجنة بالهتاف، بالهتاف اللهم آمين، هذا لا يدخلك الجنة أيضا. الجنة لن ندخلها إلا بفهم واعي، وإلا بعقل مدبر مفكر. من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. تعرف ماذا تفعل، ماذا أراد الله فتفعله، ماذا نهى الله عنه فتجتنبه. مما نهانا الله عنه إيذاء الناس، مما نهانا الله عنه إيذاء الناس، أن تؤذي صاحبك. أي واحد من الناس بكلمة، بإشارة، بهمس، بلمس. في سورة الهمزة، تعرفون معنى الهمزة؟ ويل. ما معنى همزة اللمزة؟ ما معنى همزة اللمزة؟ ويل لكل همزة اللمزة. ما معنى همزة اللمزة؟ ما معنى لكل همزة لمزة؟ الهمز واللمز، الغمز بالعين والسخرية. تعرفون السخرية؟ أن تغمز لهذا الرجل فتؤذيه بالسخرية، هذا إيذاء منهي عنه. له ويل، معنى ويل يعني واد في جهنم كبير. ويل لكل همزة لمزة. تخيل أنك ربما تؤذي الإنسان بهذه الغمزة، تقتل بهذه الغمزة. تقتل، نعم. دخل على النبي صلى الله عليه وسلم رجل قد أهدر النبي دمه وأمرهم بقتله، فجاء هذا الرجل مسلما يريد أن يبايع النبي صلى الله عليه وسلم، فقال: يا رسول الله بايعني. والنبي يقبض يده، لا يريد،
لأن هذا الرجل آذاه كثيرا، كان شاعرا وكان يؤذي أمهات المؤمنين بشعره. فبعد أن أسلم وبايعه النبي صلى الله عليه وسلم قال: هل قام رجل منكم رشيد إذ امتنعت عن بيعته أن يضرب عنقه؟ فقالوا: يا رسول الله، هل أومأت إلينا بعينك؟ ما غمستلناش كده غمزة؟ هذه غمزة لمزة. هل أومأت إلينا بعينك كده؟ هذه إشارة يتحمل. قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا، ما كان لنبي أن تكون له خائنة أعين. إذا لا يقتل النبي بالهمز والرمز والنفس. مفاد الحديث أنك تجنب أخي الكريم، تجنب إيذاء الناس، تجنب، لأن هذا مما نهي عنه. بكلمة، بهمزة، بغمزة، بإعانة على قتل، بإعانة على أو بإشارة تشير إلى هذا الرجل فيضربه. هذا إيذاء. قال تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم في سورة الأحزاب: والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. سورة النساء ولا سورة الأحزاب؟ أين الشيخ الحافظ؟ إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا. الأحزاب: والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. تريد أن تدخل الجنة لابد أن تكون سليم الصدر، لابد أن تنتهي عما نهى الله عنه. لا أريد أن أطيل عليكم، فأستاذنا الكريم الدكتور يوسف أكرمه الله قد أفاض علينا من علمه وعرفنا بكل هذه الأشياء، وما أنا إلا ضارب لبعض الأمثلة هكذا لكي نسترجع ما قاله. وأسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفعنا وإياكم بعلمه، وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل مثوانا جميعا الجنة. أقول قولي وأستغفر الله لي ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله.